السلام عليكم. اجيو معايا نصايبوا حريره على حقها وطريقها بنينه، واحد البطيبيطات بدقيق القمح الكامل معمرين بالبصله والشحمه، تيجيو سانك سانك. عشاء سخون وبنين، عشاء و goûter هذاك اللي درت والله العظيم جا بنين. المهم حبيباتي هانتوما خديت هنا قزبر معدنوس طريين والكرافس، ريحه دوك الكرافس جديدة وفنه صافي. المهم بطريقة سهلة، واخا تكوني ما عمرك صايبتي الحريره صايبتيها بهذه الطريقة تولي معتمدة عندك. المهم هذه راه طريقه ماما كتجيب بها الحريره، يا سلام يا سلام، بجوج خطوات عادي تصايبي الحريره. واخا في رمضان تيكون شوية stress والضغط، بالزربه توجدي هاد الحريره. المهم هانتوما راه عندي دوك جوج مطيشات صغار درتهم، درت تغسلتهم مزيان ودرتهم بالقشره ديالهم، ما تخافيش يديريهم يا ما قتلات تسمن. صافي غسلت هنا شوية ديال القزبر ومعدنوس والكرافس مزيان مزيان، وكندير حتى دوك العويدات راه طريين، كنطحن كلشي هكا. المهم شوفي ما تزيدي ما تنقصي، راه كلها وطريقته. المهم جربي الحريره بطريقتي وردي عليا، هذه طريقتي يا اختي، طريقه الوالدة الله يحفظها. المهم هانتوما درت الماء، جوج زلايف ديال الماء، وطحنت داكشي مزيان هكا، عرفتي واحد الريحة ديال الكرافس مع داك القزبر معدنوس وداكشي سانك سانك، واحد الريحة يا اختي بنينه بنينه. المهم خديت هنا الكوكوط درت فيها شوية الحمص، ها هو راه كان في المجمد، بغيتو تحيدوا لي القشرة حيدوها، انا ما تنحيدهاش. المهم درت هنا شوية الفول. المهم نتوما كديروا هاد سميتو داك الحمص وداكشي على حساب شحال ديال نتوما في الدار. درت شوية العدس راه كنت مفزقاه صافي. يعني اسهل حريره تقدري تصايبي وحق الله، اي واحد واخا يكون شي دري كيتفرج في هذا الفيديو مثلا كاري بوحدو ولا، جرب الحريره بطريقتي، ناري شحال كتجي بنينه واعرة. صافي خديت هنا واحد البصيله صغيرة، انا كنشلضها هكا كتجي بنينه وسط الحريره احسن من اللي طحنتوها. جربوها بالحرف وردوا عليا، هادشي اللي غنقول لكم. وشكرا بزاف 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 لكم حبيباتي، موح عليكم. شكرا حبيباتي على التعليق الزوينين ديالكم، شكرا على الحب ديالكم، شكرا، الله يعطيكم كل ما كتمناو. هادشي اللي نقول لكم والله العظيم وحق الله. شكرا على ال partage، الله يحفظكم، الله يسهل عليكم ويعطيكم كل ما تتمناو. المهم هانتوما درت، واخا يلاه درت الحريره انا، ولكن حين طلبتوها مني درتها اختي، شتي راه ما تنبخلش عليكم. درت هنا واحد العظيمات فيهم شوية اللحم راه كيذوب هذاك الشيء، الا ما كانوش عندك ديري بحال ما شتيهمش، راه ماشي مشكل، راه بنا في اليدين ماشي في شي حاجة اخرى. صافي درت هنايا سكينجبير، الخرقوم بلدي والبزار وسكينجبير. كديروا العطريه على حساب شحال ديال الحريره بغيتي ديروا. المهم الملحة بزايد هكا باش كيطيب داكشي بنين. وصافي درت داك الخليط اللي طحنا، راه ريحته كتحمق، عرفتي راه بنينه الريحة ديالو كتحمق. صافي كبوا داكشي كامل في الكوكوط وديروا. المهم انا كنصور داكشي علاش كنقطع شوية، كنصور على قبل سميتو. صافي درت داكشي كله هكا في الكوكوط وكنديروا الزيت، راه زدت الماء الكافي فاش بطيب هذيك الحمص وداكشي كامل. 45 دقيقة كتكون الحريره واجدة، وجوج خطوات، يعني ما كتاخذش لك الوقت، غير جربيها بهذه الطريقة. صافي زدت الماء، الماء بارد، كلشي بارد، وكنديرها على عافية عادية. بغيتو تسدوا على داكشي الكوكوط تسدوا، انا اختي ما تنسداش انا راه كنكره شي حاجة سميتها الكوكوط وحق الله، راه كنطيب فيها بحال كنطيبها في الطنجره. درت هنا الزيت، ديروا الزيت الكافي، ديروا غير الزيت العادية، ما ديروش البلدية في الحريره، راه كتخلي داك القوام ديالها ثقيل وتجي في شكل. درت هنا شوية ديال الملون اختياري، بغيتو تضيفوا السمن ضيفوه، انا راه ما عنديش معاه. صافي هي الحريره من بعد ما طاب ليا داكشي كله، درت هنايا الماء والدقيق، الماء والدقيق على حساب شحال ديال الحريره درتي. كانت شي كوكوط كبيرة راه كتكثري، كانت صغيرة راه كتقلي. المهم درت مطيشه الحك واحد المعلقة كبيرة عامرة، وطحنت داك الخليط هكا، ودرت ودورت الحريره ديالي. راه اسهل حريره تقدروا ديروا وحق الله. صافي حبيباتي هانتوما كبيت داك الخليط كله هكا، ودرت شوية ديال الشعرية غسلتها، كانت عندكم السفه ديروها من الاحسن، السفه كتجي بنينه في الحريره، غير شوية السفه هكا كديريها. صافي انا درت الشعرية مع ما عنديش السفه، وكنخلط ونجلط، والريحه ما كتبارطاجيش الريحة. انا الحريره ديالها ما كنديرش فيها كنور، ما كنديرش فيها السمن، ما كنديرش فيها القرفه، كل واش كيدير. المهم جربوا حريره بطريقتي، انا السمن كنكرهو، كطلع ليا في الوحم، ما تنحملش نشم ريحته. صافي باش تعرفي الحريره طابت، هذيك الكشكوشه البيضة كتولي حمراء ما كتبقاش بيضة. وصافي درت شوية ديال القزبور ومعدنوس والكرافس، هما اخر حاجة تطيب الحريره. شوفوا على ضبابه وعلى برد وعلى سمرة، المود البرد. وديروا لايك، راه زراقيت في الكوزينة باش نصور لكم. صافي هانتوما درت هنايا، راه كندير انا كلشي في نفس الوقت، كنرتب لكم باش اللي بغى يكمل الفيديو مرحبا، اللي ما بغاش بغى الطريقة الحريره يشوف الطريقة. المهم انا راه في نفس الوقت درت هنايا واحد جوج زليف ديال دقيق القمح الكامل، شوية ديال زلافه الفورص، شوية الملحة، شوية الخميره، وكنخلط هكا ونجلط وجمعتها بالماء دافي. باغا نصايب بطيبيطات. هاد البطيبيطات هادو راه تيجيو بنانين وحق الله وصحيين وما تيضروش في المعدة. شحال من مرة كنديرهم انا للفطور ولا لل goûter ولا للعشاء هكا مع الحريره، تيجيو خطيرين. ايوا هادشي اللي عطا الله اختي، اسهل طريقه. وبالنسبة لي تيقولوا لي الصباغه وكتعجبني بالصباغه، قال لك اختي اللي دارتو المعفونه ياكلوه راجلها وولادها. انا بليه ديال الصباغه اش ندير؟ دعي معايا اختي بالعفو، الله يعفو. والخاتم اختي راه ديال الذهب، الذهب راه تيتكال، تفرجي وسكتي عليا. المهم انتم راه اصلا انا ما كنبقاش ندلك العجينة تطير ليا الصباغه ولا شي حاجة، راه كندخل فيها الماء العجينة كاع ما تنعطيها الوقت، راه البنه في اليدين ماشي في شي حاجة اخرى. ايوا المهم هانتوما اختي سمحوا لي الا شفتوني تنعجن بالصباغه، راه ما عندي ما ندير لكم، انا راه مبليه بالصباغه الله يعفو. صافي كنجمع ديك la pâte ديالي، ما كتجريوهاش بزاف حيت داك الدقيق راه ما تيشربش الماء دغيا تيدير. صافي والمهم نتوما راه كتحكموا في شحال بغيتو ديروا ديال البطبوط، الا كنتو كثار راه كتكثروا. انا راه كاينه غير انا وليداتي اختي كندير داكشي بحسابي، انا وليداتي والزوج كريم. ايوا صافي نتوما دلكت ديك العجينة شي شوية، هي شوية كتديوها وتجيبوها باش تشرب داك الماء، وكنعاود ندلكها واحد الشويكيكه صافي باش يجي داك البطيبيط زوين. ايوا ديروا اختي لايك وديروا partage للقناة، محتاجه للدعم ديالكم. وشكرا بزاف بزاف مرة اخرى على التعليق ديالكم الزوينين، ودوك اللي تيخليو كومونتيرات خايبين راه كاع ما كنشوفكم، موتو موتو بالسم موتو. صافي هانتوما راه درت la pâte كتجي زوينة، شديتها دلكتها شي شوية ودرتها وغطيتها وخليتها واحد شوية، مشيت صايبت غير الحشوه. صايبت هنايا بصيله مع الربيع وشوية الشحمه، شوية الملحة، شوية البزار، شوية السكينجبير وخرقوم بلدي والملحه، وكتخلطي وتجلطي هادشي. درت انا هي شوية الشحمه هي اللي كانت عندي غير شوية، بغيتي تكثري كثري. المهم نتوما على حساب عدد الافراد راه كتحكموا في كلشي. صافي هاد الحشوه راه كتجي بنينه، ما كنطيبها ما والو، كنخلطها هكا شوية وكنخليها ترتاح، راه كتدبل بحال فهمتي، كتبقاش مكنزه البصله ملي كديروا لها العطريه، واحد الرويحه فيها كتشهي وحق الله. راه سبحان الله العظيم انا راه ماكلتي بنينه باش تكونوا عارفين وحق الله. درت هنا شوية زيت البلدية، غير شوية شي معلقه ولا جوج صافي. ايوا منين خمرات ليا ديك la pâte غير شوية، ما تخليش انا العجينة تتبقى تتخمر وتتعاود تخمر وتتبقى نحزر في الحاجة اللي بغيتها تجيك زينة، ما تعطيهاش الوقت وما تحزريهاش. صافي درت هنايا سميتو صافي هي la pâte ديالي ارتاحت شوية، خمرات شوية، وبديت كندير تنشكل. بغيت ديروا بطبوط كبير ديروا، انا درتو شي شوية صغيور. صافي كنقج هنا راه زراقيت بالبرد، كاينه الضبابه والسمره وحق الله واحد البرد قارص. صبات شوية الشتا الصباح وفرحت، ولكن دابا اختي مشات الشتا، مشات، تنتمنى ترجع. صافي خديت شوية ديال الدقيق هكا، دقيق القمح الكامل، كنحماق على اختي. اي وحده كتعاني من المعدة ومن المصران ومن المصارن كشي ضروك اختي عليك بدقيق القمح الكامل، صحي وزوين ولا يعلى عليه. المهم ها نتوما درت ديك البصيله وديك العطريه اللي درت والشحمه وكنديرها هكا. جربوا هاد البطبوط شحال تيجي خاطر، واقسم بالله الا تيجي فيه واحد البنه بحال ما عطاش دايرين فيه. هو راه فيه البصله وشوية الشحمه وما كتقليه ما حتى حاجة، راه كيطيب ديك البصله وداكشي راه كيطيب وسط البطبوطه. بقاو حنا نقابلو داكشي نقليوه ونحزروه. جربيه بهاد الطريقة وتشوفي كي تيجي بنين. صافي كنبسط البطيبيطات ديالي هكا وكنديرهم، غير تنكملهم وتنبدا نطيب. صافي بغيتو ترققوه مزيان رققوه، واخا تخرج لكم الحشوه معليش، راه البنه هي اللي مهمة. صافي هانتوما صافي حبيباتي انا كنقرص في البطيبيطات ديالي، جاو خطيرين والله. ماشي اول مرة كنديرهم انا، هادشي كنديرو بزاف ديال المرات. شي بعض المرات كنديرهم للفطور. عرفتي الا فطرتو بهاد البطيبيطات هكا راه كتنساو شي حاجة سميتها الجوع، وحق الله واش يجيو بنان. ولا بغيتي ديريهم جوجات كبار عمروهم مزيان وقرصوهم وديرهم في الفران، عرفتي كي تيجيو مكرملين وبنانين. المهم ها نتوما كنقرصهم، كنحاول نرققهم شي شوية، وبقيت هكاك مستمرة. درت دوك 4 بطيبيطات صغار معمرين وجوج خاويين. المهم انا سمعوا الرعده كتخلعني، الرعده شكون اللي كتخلعها الرعده؟ راه كنسمع الرعده قلبي تيبدا يضرب. الله يعطينا شي شتيوه اختي بلا رعده. المهم ما عرفتش كنت كنقولها، سمعتها وتلفت. المهم قلت لكم درت بطيبيطات هكاك خاويين، ووليداتي راه تيموتوا على داك الخبز معمر هكاك مسمر معمر. صافي انا ما درتش لهم اليوم ال goûter، درت هادشي به ال goûter وعشا وكلشي. بقى انا اختي فهاد البرد واقفة اليوم في الكوزينة. صافي هادوك درتهم خاويين. تقدروا تصايبوهم هكا الا درتوهم كثر، ديرهم في المجمد، وقت اللي تشهيتيهم كتجبديهم وما تيطرى ليهم والو. شفتوا ها نتوما. صافي راه غير بسطتهم كاملين، وبديت درت المقله رشيتها بشوية الزيت. الا بغيتو ترشوها رشوها، ما بغيتوش بغيتو يكون ناشف ديروه بلا ما ترشوها. المهم انا كتعجبني نرشو، كيجي بنيون. شوفوا هنا النور راه جات حيحات عليا، قالت لي عطيني عجينه. ضايطه تشوفني كنعجن كتجي كتقول لي عطيني عجينه. ايوا صافي هانتوما راه بسطت هادوك خاويين. صافي وديري ال like عندك تنسايه، واللي الا خلات لي شي تعليق وما شفتوش راه ما كيطلعوش ليا كاع التعاليق، اسمحوا لي لما جاوبتكمش ولا طلبتوا مني شي حاجة اختي وما درتهاش، راه النوبة اختي داكشي بالنوبه. ايوا صافي المهم ها نتوما. صافي انا هنا رشيت المقله ديالي العجيبة بالزيت وكنديرها، سخنتها وكنرمي دغيا تيطيب. درت هنا بيضات يتسلقوا. ايوا صافي انا كنطيب والحريره حدايا كطيب. راه كما قلت لكم راه غير كنرتب لكم في المونتاج، وانا راه كل فهمتي كندير كلشي في نفس الوقت. لكن كنت كنطيب ما كيعجبنيش نبقى مقابله حاجة وحده، تندير هنا وهنا وباش كنسربي دغيا. صافي حبيباتي راه كنرش المقله بشوية الزيت شوية، وكنبقى نقلب فيه حتى تيتحمر ويتجمر، تيجي روعه. درت هنا البيض يتسلق صافي، وها نتوما شوفوا كي تيجي بنين وعلى مزوينات وحق الله. بغيتكم تجربوه بنفس الطريقة، عرفتي كي تيجي. الا ما بغيتوش ديروا الفرص تقدروا تحيدوا، انا شي بعض المرات كنديروه غير بالدقيق بوحدو ديال القمح. صافي ها نتوما هاد البطيبطات اللي خاويين ديروا فيهم الجبن الفرماج تاكلوهم مع الزيت، المهم تيجيو خطيرين. شوفوا راه نور جات عندي ونادا قالت لك ماما عطيني شوية، عطيتهم شوية تيحمقوا عليه. صافي هادشي اللي عطا الله. الحريره ديالي هي من بعد ما طابت، سلقت البيضات، عمرت بريد ديال اتاي، انا ضروري من اتاي واخا الحريره. صافي شوفوا الحريره راه ملي كتبقى واحد شوية راه كتزيد تتعقاد. صافي بغيتو تضيفوا شوية السمن ضيفوه، انا ما كنطيبش بضمات البنه، هادي شي حاجة اللي معروفة كنكرهها ما كتعجبنيش. وصافي المهم عمرت اتاي بالشيبه، واللي شهيده تسمح ليا، وجربوا الحريره والبطيبيطات بطريقتي وردوا عليا راه تيجيو بنانين وحق الله ما نكذب عليكم. يلا bye bye، موح عليكم، شكرا بزاف بزاف، سلامه.